من خلال النتائج العشر التي تم تطويرها بناء على مداخلات المجتمع. تهدف أولى خططنا الاستراتيجية إلى إطلاق مقاطعة فيرفاكس طريق النجاح لمستقبل مشترك، حيث نعمل مع One Fairfax للحفاظ على جودة حياتنا الحالية وتعزيز فرص حياة اجتماعية عادلة في مجالات مختلفة. المجال الثقافي والترفيهي: تكريس الجانب المعرفي بالفنون الرياضية والثقافية والترفيهية وخلق فرص المشاركة للجميع في هذه الأنشطة. الجانب الاقتصادي: خلق نهج جديد لتوسيع الفرص الاقتصادية والاستثمار في الأعمال التجارية لازدهار جميع الفئات والمناطق. حكومة فعالة وذات كفاءة: من أجل جعل الحكومة فعالة وذات كفاءة يجب أن تحظى بثقة كبيرة في إدارة شؤون الموارد بمسؤولية ورعاية احتياجات المواطنين وتمثيلهم بشكل منصف، وذلك بتقديم خدمات هادفة واستثنائية. تمكين المحتاجين من الدعم والمساندة من أجل تحقيق العيش الكريم. البيئة: توفير بيئة مناسبة وسليمة من أجل السلامة الصحية لجميع المواطنين. الجانب الصحي: تحسين القطاع الصحي ورعاية حياة المواطنين من خلال بلوغ مستوى السلامة والرفاهية. مجال الأحياء السكنية: توفير السكن اللائق بأقل تكلفة وفي متناول المواطن مع توفير ظروف التعايش والأمان. مجال التعليم: خلق فرص الاستفادة من برامج التعليم الشمولي تضم التقدم والازدهار في جميع المراحل العمرية من أجل تحقيق أهداف تنموية. الحركة والنقل: توفير شبكة طرقية وممرات الراجلين وصيانة الأرصفة بجودة وتصميم عاليتين وبأقل التكاليف من أجل تسهيل حركة التنقل التجاري ونقل البضائع في جميع أنحاء المقاطعة. الأمان والسلامة: توفير السلامة الاجتماعية التي تجعل المواطن يشعر بالأمن والأمان في البيت والمدرسة والعمل بخلق مقومات حياة مستقرة. يرجى الإدلاء بأفكاركم ومقترحاتكم من أجل مقاربة هادفة، وذلك بمتابعة التقدم الذي أحرزناه ورغبة في التواصل عبر الموقع الخاص ل fairfaxcounty.gov Strategic Plans.